يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. تدري أن الذنوب والمعاصي تميت القلب، تميت القلب. يقول الشاعر: رأيت الذنوب تميت القلوب وقد يورث الذل إدمانها. طب كيف تجعل هذا القلب حي؟ وترك الذنوب حياة القلوب وخير لنفسك عصيانها. يا إخواني، الغفلة التي أتت على قلوبنا بسبب المعاصي التي نقع فيها. الله عز وجل يقول: كلا كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. يا إخواني، هذه المعاصي الإنسان إذا وقع فيها الله عز وجل ينساه. من أجل ذلك قال: ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. والنسيان هنا أحبابي في الله بمعنى الإعراض. أنت تعرض على أوامر الله عز وجل، تعرض عن أوامر الله، الله عز وجل يعرض عنك. الله سبحانه وتعالى يقول: فلما نسوا ما ذكروا به. ومعنى هذه الآية يقول ابن عباس: فلما أعرضوا عما ذكروا به ماذا حصل لهم؟ فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. سأقبل يا خالقي من جديد. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.